البارحة اشتريت مارسيدس، او مثل ما يقولون هنا بامريكا مرسيدس، موديل 2015، يراد لها هواي شغل مثل ما شفتوا بالفيديو. انا تقريبا مشتريها ب 75 ورقة. اليوم حاخذها واشتغل عليها واصلحها، فخليكم وياي، خلينا نشوف ايش قد تصليح السيارة حيكلفني. مثل ما تشوفون السيارة بيها شوية نقوصات، يعني عندنا مثلا هذا من هنا، هاي القطعة وهاي القطعة، والقبغ مال البنزين همينه، وعندي همينه من الدواخل اريد اجيب لها هذني القطعتين هاي، وبالصفحه الثانية همينه مشقوقه طبعا. وعندي بالسيارة ضرر بال body مثل ما شفنا بالفيديو، من هنا ضرر ومن هنا ضرر. فهسه وصلت شركة مارسيدس، حطب اشتري القطع، خلينا نشوف القطع ايش قد حتكلفني، وبعدين حاخذ السيارة واروح للصباغ واشوف الصباغ ايش قد يطلب مني. خليكم وياي. وبما انه احنا وصلنا شركة مارسيدس، لازم نطب ونشوف الحلويات اللي حاطيهم بالمعرض. عندنا طبعا مارسيدس قامت تتجه للسيارات الكهربائية. شوفوا هاي سعرها ايش قد، تقريبا 14 شدة، 137 ألف دولار. طلعت من يم الشركة، طبعا انقطيت بصراحة، أنا عبالي الأسعار رخيصة، شو الأسعار طلعت غالية. وين المجموع؟ مجموع تقريبا صار ورقتين ونص، 250 دولار على هذني النواعم الصغيرة. اغلى شيء عندنا اللي هو بورقه تقريبا 180 دولار، بورقتين الا هو هذا ال cover الصغير اللي هنا. يعني بصراحة ما اعرف، عبالي رخيص الاسعار مالتهم مثل قبل، ولكن الظاهر الاسعار كلها غليانه. هسه خلينا ننطلق لل body shop. وصلنا طبعا هسه يم الصباغ، حيصلح لي البنيد الدعاميه الشاملغ هذا اللي شايفين مزروف من هنا زرف، حيصلح لي الدعاميه الخلفية من هنا، حيصلح لي الصندوق، هذا طبعا ال wheel مال هذيك التشالنجر مالتي اريد ابدله. فخلينا نشوف ايش قد راح يصبغ لي هاي همينه من هنا، همينه ما بيها لون. خلينا نشوف ايش قد راح يطلب مني. Brother، how much؟ طلب مني 11 ورقة على هاي المارسيدس، على هذني كلهن. خلوا بالكم يا اخوان، ترى القطعة هنا هذا الرجال يحسب لي اياها ب 250 دولار صبغ وتصليح، وطبعا هذا سعر كلش ممتاز للولاية اللي اني عايش بيها، فدائما اجيب له سيارات. اذا تشوفون هاي المارسيدس وهاي الدوج جورن دا يشتغل بيها. خلصنا هاي تشالنجر، هاي تشالنجر اشتريت لها wheel، لان ال wheel هذا اللي ورا معوج مالته، فهم دا يبدل لي اياه. كان بيها شاملغ، صلح لي اياه وصبغ لي اياه، وما شاء الله يعني بصراحة شغله فوق الممتاز. طبعا صلح لي الشاملغ، خليني اقول لكم ايش قد طلب على هاي. صلح لي الشاملغ، ركب لي هاي القطعة اللي موجودة من جوا، تشوفوها هذا ال spoiler من هنا، وركب لي هذني مال الضباب، الاضويه اللي يسموهن ال fog lights، وبدل لي ال tire كله. اخذ مني 350 دولار، ثلاث ورقات ونص، وانا اشوف هذا السعر جدا جدا مناسب. عندي صديق اليوم اشترى سيارات من المزاد، هو هذا، وانا اشتريت هاي الاودي.